وهادشي تقول لي لا، راه داروا اضراب وداك الشيء. كاينه. واصبر. العماري، الله يحفظك، بكل صراحه، واش الحسوني رجع للوداد ولا باقي؟ الحسوني باقي ما رجعش للوداد. كاينه هضره على ان الحسوني يمكن هو في الامارات، في عجمان، كان عنده مشكل مع الفريق ديالو، داك الشيء على اساس انه يقدر يجي للوداد، ولكن كيبقى موكوينا هو celui qui décide واش موكوينا غيبغي يرجع الحسوني ولا ما غيبغيش. موكوينا كيعرف الحسوني مزيان، ما غيعاود ليه عليه حتى شي واحد. بن عبيشه مع موكوينا مع يتمنى راهم كيشوفوا اللاعبين اللي متاحين باش يقدروا يديروا ميركاتو مزيان. كاينه اللي دابا داخلين معاه مزيان هو بن عبيد، بن عبيد اللي بين زعما على حسن النية باش يجي للفريق الجيش الملكي. سي يتمنى هضر مع الجنرال الايوبي وتفاهموا على les détails، وغي كنظن بان ما كانش مشكل زعما غيجي à l'aise، يمكن في الميركاتو le 15 يصبح في فريق الوداد البيضاء. الوداد خلصوا كاع les dossiers ديالهم، ما كاينش مشكل في المنع، غيحيدوه à l'aise. بقى مشكل ديال العديد من les postes، surtout arrière droit، arrière gauche، milieu terrain ولا l'attaque. مايلولا غادي يفعلوا البند ديال الشراء 700 لانه يستاهل، bon joueur، تاقلم مع الوداد، وخا ما لعبوش بزاف صاحبو اشرف، ولكن السيد فاش دار ماتشات في رجليه ولعب بين بانه يستاهل، un bon joueur. هذاك العالم ديال الشادلي عطاوه الصفراء، قالوا لي اخر انذار، اخر خروج قبل الاداء، دخل تحشم على عراضك وتدخل تقاتل على بلاصتك، تبارك الله. ما دخلتيش، الى اللقاء. راه حشم على عراضو وتفاهموا وراه دخل كيتريني. كاين négocier مع بزاف ديال اللاعبين باش كاين بزاف ديال ال refoulés خصو يمشي في حاله. في انتظار غيشوفوا واش غينجحوا انهم يجيبوا لاعبين افارقه، واحد ثلاثه، جوج راه معروفين، مزيزي وعزيز كيف، راقيهم طالبين الفلوس، واحد طالبين فيه 600، واحد طالبين فيه 500. كيشوفوا معاهم لان تا هما لاعبين Champions League وغاديين مزيان، تا هما غاديين مزيان، عندهم فرقه مزيانه، شدوا مازيمبي، داروا ماتش كبير، نقطة بينهم وبين مولوديه d'Alger. غنشوفوا واش الفلوس غادي يخليوهم يطلقوهم ولا لا. هادشي اللي كاين. موفي هضروا معاه، راه غادي يحاول حتى هو يفسخ مع دوك كرواتيا وداك الشيء ويجي، un bon joueur، واخا ما لعبش بزاف mais كيبقى un bon joueur. وهذا هو المشكل ديال فاش كتجيب لعابه ما عندهمش ماتشات في رجليهم، خصهم وقت باش يتاقلموا، وقت باش يوصلوا لهذاك le niveau. بحال مايلولا كان في مازيمبي مزيان، مشى لكندا تلف الكره، جا الوداد خدا وقت كبير باش يرجع le niveau ديالو. الوداد دابا ما محتاجاش لاعبين اللي باغيين يديروا الفورما، خصها لاعبين اللي الفورما كاينه. بحال دابا هذاك مزيزي كدير Champions League كيبان لك السيد لاعب كيماركي ناضي. عزيز كي la même chose. هادو هما اللاعبين اللي جبتيهم تعول عليهم، حيت الوداد باقي شوية الامل، ما تعرف يجيب الله تيسي يلعبوا la deuxième place ولا شي حاجة توقع مع البطوله. عندنا واعرة حنا بزاف، ال rythme ديالها بشوية علينا، باقيين بعدا يوجدوا فرقه ال Coupe du monde. هادشي اللي كاين. بزاف ديال الهضرة على بزاف ديال اللعابه وعلى بزاف ديال الرواج، ولكن jusqu'à maintenant هادو هما اللي صفقة رسمية لحد الساعه. لا، باقي حتى le 15 عاد نهضروا على الرسمي، ما هو رسمي حتى le 15. mais دابا بزاف ديال الهضرة على بزاف ديال اللاعبين، ولكن les grandes lignes قول le choix راه باين واضح، الناس راه قادين مع بن عبيد، وبن عبيد حتى هو قال لك ما كاينش مشكل. والجيش حتى هما، لان الجيش بزاف الناس كيقولوا الجيش يطلقوه، عندهم خياطي، عندهم سميتو هذاك اللي كان بركان. ديال بركان، هذاك الوليد تا هو un bon gardien، ويمكن غادي يرجعوا الكرد، غيرجع الفريق الملكي، peut-être حتى هو يقدر يرجع. هذاك الشيء علاش يمكن ما تاقلمش مزيان بن عبيد في الجيش. هذا الشيء ديال الكره. الوداد دابا باغيين يجيبوه، باقي صغير، عنده 26، باقي مازال يتطور بن عبيد. mais bon، هذا هو يمكن اخر ما كاين على فريق الوداد البيضاوي. حنا باقيين معكم.